يا من تحت قدميك الجنان، اعذريني قصرت يوما في برك. الأم هي الإنسانة الوحيدة التي قد تنسى أن تدعو لنفسها في صلاتها، لأنها تكون مشغولة بالدعاء لأبنائها. الأم هي الفتاة التي تتمنى أن تفديك بروحها في أي زمان وأي مكان، بل وفي أحلك الظروف، تموت من أجلك لتبقى بدون مقابل وشروط. كم هو حب خالص. الأم هي الكائن الوحيد الذي تلقي بجميع همومك على صدرها، فتحملها عنك دون أي مؤنة أو مقابل. الأم اختصار طريقك للجنة، فكل من له أم على قيد الحياة فهو بنعمة لا يعلمها إلا الله. أجمل ما تقدمه لها أن تتقرب وتتودد لمن تحب، وأبناؤها أعز الناس عليها. كن رفيقا لطيفا به، لا تجادلها وإن كنت محقا، واستخدم أسهل الطرق في توصيل ما تريده إن كان هنالك مصلحة. أما إذا كان من فضول الجدل فتخلى عنه. حضور الأم على سفرة الطعام حكاية حنان تروى بنبض الحب، حكاية لا يدرك معانيها إلا من فقدها. فتح العصير يوما وقدمه لها والابتسامة تغمر محياه، فردت يده بلطف وقالت: ما إن تشرب حتى ترتوي أحشائي. فأجابتها العيون بوبل من الدموع، واللسان: ما أعظمك يا أمه، ما أعظمك يا أمه. قال روبرت: تنفق الأم 20 عاما لتجعل من ابنها رجلا، ثم تأتي امرأة أخرى وتجعل منه أحمقا في 20 دقيقة. قال الدكتور طارق الحبيب: الأم كيان لا تصفه الجمل، كلما استحضرتها في ذهنك تمنيت واشتقت لحضن فكرها وروحها. بكى أحد السلف على وفاة أمه فسئل: عرفناك مؤمنا صابرا، فقال: لا أبكي جزعا ولا حزنا، ولكن أبكي لأن بابا من أبواب الجنة أغلق في وجهي. إن وثقت في أحد أنه بار بوالديه فاطلب منه أن يدعو الله لك، فإن البار بوالديه مجاب الدعوة. ألا شاه وجه تمعر في وجه أم تفضل حياته على حياتها. باختصار، الأم هدية الدنيا الكبرى للبررة. فيا من تحت قدميك الجنان، اعذريني إن قصرت يوما في برك. اللهم وارزقنا برها ومتعها بالصبر.